أعوذ بعفوك من عقوبتك، وأعوذ برحمتك من نعمتك، وأعوذ برضاك من سخطك، وأعوذ بك منك جل ثناؤك، لا أحصي ثناء عليك، أنت كما أثنيت على نفسك. أعوذ بعفوك من عقوبتك، وأعوذ برحمتك من نعمتك، وأعوذ برضاك من سخطك، وأعوذ بك منك جل ثناؤك، لا أحصي ثناء عليك، أنت كما أثنيت على نفسك. أعوذ بعفوك من عقوبتك، وأعوذ برحمتك من نعمتك، وأعوذ برضاك من سخطك، وأعوذ بك منك جل ثناؤك، لا أحصي ثناء عليك، أنت كما أثنيت على نفسك. أعوذ بعفوك من عقوبتك، وأعوذ برحمتك من نعمتك، وأعوذ برضاك من سخطك، وأعوذ بك منك جل ثناؤك، لا أحصي ثناء عليك، أنت كما أثنيت على نفسك. أعوذ بعفوك من عقوبتك، وأعوذ برحمتك من نعمتك، وأعوذ برضاك من سخطك، وأعوذ بك منك جل ثناؤك، لا أحصي ثناء عليك، أنت كما أثنيت على نفسك. أعوذ بعفوك من عقوبتك، وأعوذ برحمتك من نعمتك، وأعوذ برضاك من سخطك، وأعوذ بك منك جل ثناؤك، لا أحصي ثناء عليك، أنت كما أثنيت على نفسك. أعوذ بعفوك من عقوبتك، وأعوذ برحمتك من نعمتك، وأعوذ برضاك من سخطك، وأعوذ بك منك جل ثناؤك، لا أحصي ثناء عليك، أنت كما أثنيت على نفسك. أعوذ بعفوك من عقوبتك، وأعوذ برحمتك من نعمتك، وأعوذ برضاك من سخطك، وأعوذ بك منك جل ثناؤك، لا أحصي ثناء عليك، أنت كما أثنيت على نفسك. أعوذ بعفوك من عقوبتك، وأعوذ برحمتك من نعمتك، وأعوذ برضاك من سخطك، وأعوذ بك منك جل ثناؤك،
لا أحصي ثناء عليك، أنت كما أثنيت على نفسك. أعوذ بعفوك من عقوبتك، وأعوذ برحمتك من نعمتك، وأعوذ برضاك من سخطك، وأعوذ بك منك جل ثناؤك، لا أحصي ثناء عليك، أنت كما أثنيت على نفسك. أعوذ بعفوك من عقوبتك، وأعوذ برحمتك من نعمتك، وأعوذ برضاك من سخطك، وأعوذ بك منك جل ثناؤك، لا أحصي ثناء عليك، أنت كما أثنيت على نفسك. أعوذ بعفوك من عقوبتك، وأعوذ برحمتك من نعمتك، وأعوذ برضاك من سخطك، وأعوذ بك منك جل ثناؤك، لا أحصي ثناء عليك، أنت كما أثنيت على نفسك. أعوذ بعفوك من عقوبتك، وأعوذ برحمتك من نعمتك، وأعوذ برضاك من سخطك، وأعوذ بك منك جل ثناؤك، لا أحصي ثناء عليك، أنت كما أثنيت على نفسك. أعوذ بعفوك من عقوبتك، وأعوذ برحمتك من نعمتك، وأعوذ برضاك من سخطك، وأعوذ بك منك جل ثناؤك، لا أحصي ثناء عليك، أنت كما أثنيت على نفسك. أعوذ بعفوك من عقوبتك، وأعوذ برحمتك من نعمتك، وأعوذ برضاك من سخطك، وأعوذ بك منك جل ثناؤك، لا أحصي ثناء عليك، أنت كما أثنيت على نفسك. أعوذ بعفوك من عقوبتك، وأعوذ برحمتك من نعمتك، وأعوذ برضاك من سخطك، وأعوذ بك منك جل ثناؤك، لا أحصي ثناء عليك، أنت كما أثنيت على نفسك.